بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموضوع الثالث اللي هنتكلم فيه اللي هي عيوب عظام الفكين. عيوب عظام الفكين دهيت بينتج عنها تشوه في الوجه وبينتج عنها عدم انطباق للأسنان، يعني حاجة جمالية وفي نفس الوقت حاجة وظيفية. عيوب أحيانا الفك يكون صغير أو يكون كبير، أحد الفكين أو كلاهما. وطبعا بنعمل العمليات دهيت بطريقه معينه، ان احنا بيشترك معانا قسم تقويم الاسنان. بنحط القياسات الاساسيه لعظام الفكين، وبنحدد موقع المشكله فين، هل هي في الفك العلوي لوحده ولا في الفك السفلي لوحده ولا في الفكين، بناء على قياسات معينه باشعات معينه بيتم عملها للمريض. وبنحط خطه العلاج مع زملائنا في قسم تقويم الاسنان. بيبدا طبيب الاسنان التقويم عاده يحضر الاسنان للعمليه. ده بيستغرق من حوالي 6 شهور لسنه، احيانا لسنه ونصف. بعد كده بنبدا نعمل الجراحه، والجراحه كلها بتبقى من داخل الفم عشان برضك ما نسيبش اي جروح في الوجه. وبنثبت الكسور ديت بشرايح ومسامير. بعد العمليه بحوالي اسبوعين او 3 بيبدا طبيب التقويم يكمل شغله بحيث نوصل في النهايه الى نتيجه مرضيه للمريض، سواء من ناحيه المنظر او من ناحيه الوظيفه. العمليات دهيت دلوقتي آمنة جدا، فيري سيف. يعني العملية تقريبا بتستغرق من 3 إلى 4 ساعات حسب الحالة، ونتيجتها بتبقى كويسة. العيان دلوقتي بيطلع بقه مفتوح من العملية بعد ساعة ساعتين تقريبا من العملية، ممكن يشرب وبعدين ياكل حاجات طرية. وما كانش زي الأول كنا بنسيب بقه العيان مقفول حوالي شهر أو شهر ونص. فالعيان دلوقتي بيطلع يتكلم وياكل ويشرب. بيقعد في المستشفى يوم تقريبا، ممكن في اول ليله يبات في العنايه المركزه عشان نخلي بالنا على النفس وكلام من ده، لكن تاني يوم او تالت يوم بالكتير بيخرج من المستشفى وبنتابعه وبيتحسن المنظر ده وبتبقى الامور كويسه جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في جزء مهم جدا من تخصصنا بيعالج مشكله كبيره جدا، وهي مشكله الشخير الزائد وانقطاع النفس اثناء التنفس. المشكله دهيت ممكن نقابلها في الاطفال الصغيرين او ممكن نقابلها في الناس الكبار. الاطفال الصغيرين دول بيبقوا حديثي الولاده، الطفل عنده كام شهر وعنده ضمور شديد في عظام الفك السفلي او الفك العلوي. كنا زمان ما بنعرفش نعالج الحاجات ديت، لكن دلوقتي مع التكنولوجيا الجديدة ومع استعمال حاجة جديدة اسمها ممددات عظام الفكين بنقدر نعمل استطالة لعظام الفك السفلي أو استطالة واستقدام لعظام الفك العلوي، بحيث نقلل المشاكل اللي كانت بتحصل. في نفس الوقت بنركب بقى الممددات أو ممددات العظام من الداخل ومن الخارج، ونعمل استطالة للعظام. ده بيريح بيطول الفك وبيريح نفس الطفل، وبهذه الطريقة احنا بنحط الطفل على الطريق الصحيح. وعندنا دلوقتي حالات كتيرة جدا معمولة سواء في القسم بالكلية أو في المستشفيات الخاصة، وبنعمل للأطفال دول قياسات للتنفس قبل وبعد العملية، ونسبة التحسن بتتراوح يمكن بين 90 و 95%. وبعض الأطفال دول بيحتاجوا إلى مرحلة تكميلية أخرى. بالنسبة للفك العلوي بقى بيجي حاجة ضمور في الفك العلوي أو تراجع في الفك العلوي. المشكلة ان بعض الناس بيشخصوا على انه انسداد في الانف وكلام من ده وتعمل عمليات والطفل ما بيتحسنش. عندنا يمكن انا شخصيا عندي حالات عملت عملية واثنين وثلاثة والطفل بيقعد في العملية 6 ساعات وبعد كده يطلع ما تحسنش. الحل دلوقتي ان احنا بنعمل استخدام واستطالة لعظام الفك العلوي،
وده بيحسن النفس بتاع الطفل وبيحل مشكلته حل جذري. والحالات دي بنلاقيها دايما في متلازمات زي الكروزون وزي الابرد. فانا بحب اوجه نظر الاطباء والمرضى ان الحالات دهيت لها علاج حديث وعلاج ممتاز ونتيجته مضمونه وعملياته امنه والنتيجه بتاعته كويسه جدا، وعندنا ريكورد العشرات الحالات اللي اتحسنت بعد عمليات فاشله في تخصصات اخرى. فاصبحت دلوقتي مشكله الشخير الشديد ومشكلة توقف النفس نتيجة لانسداد القنوات الهوائية بتتحل بطريقة علمية حديثة على أحدث الطرق العالمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.